هذا هو ذهب فرنسا، هذا هو ال plaqué or المغلف بال carat 18 ديال الذهب. بزاف الناس كتقلب عليه وكتقول واش كاين في المغرب. كاين يا لاله، كيف ما كتشوفي ها اللون ديالو، ها الجودة ديالو، وحتى الطابع، الخفة ديال الذهب، اللون ديال الذهب، ال garantie 10 سنين. كاينين موديلات بلديين وروميين كيف ما كتشوفي، الغليظة والرقيقه، بزاف ديال les modèles، لا في الخواتم، لا في الحلقات، لا في الخواتم ديال les mariages، بزاف ديال les modèles عندنا يا لاله. وتبرعي راسك وشوفي ليا لاله الخفة وشوفي ليا اللون كيفاش داير. بغيتي تزيدي تعرفي وتشوفي الجودة ديالو، مرحبا بك، دخلي ال lien اولا النمرة اللي غادي تلقاي، وان شاء الله وغادي نزيد نعطيك les modèles. ومازال يا لاله السرتله وغادي تبرعي مع راساتك. تبارك الله على بناتي والنقيش واكا bijoux، ما شاء الله ما شاء الله. كي جاتك كتحمق يا آية، الصحة والراحة. اي اي اي، هادشي خطير جدا. ال bijoux ديالنا تبارك الله ما شاء الله، الصحة الصحة الصحة. ياي صحتكم، الصحة والراحة. سلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان البنات؟ على commande ديالي وصلات ديال الرادكو الرقيقة ديال اليد، ال gourmette ديال اليد البنات هي هادي، جوج خديت منها، ها هي هادي خليتها لكم هكا مسرحه، وهادي هكايا سديتها باش تشوفوا كيفاش كتكون. هادي ال taille صغيرة البنات، taille 18، وكاينه ال taille كبر منها على حسب البنات اللي ايديهم غلاضين. صراحة زوينة يا البنات، داك الذهب الاحمر نيت تستاهل والله العظيم. ايوا شكرا اكا bijoux، وبصحتك اختي هند، بالصحة والراحة الرادكو ديالك. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ عواشركم مبروكه. انا جيت نشارك معكم اليوم la commande ديال اختي، ها هي انا عاد توصلت بها دابا. كاين هاد الساعة هادي، ها نتوما غزاله تبارك الله، فيها واحد اللمعة كتحمق. انا كنت فات ليا خرجتها لواحد السيدة حتى هي من العائلة، ولكن ال gourmette الرادكو اول مرة كنخرجها. ها هي البنات غزاله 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 تبارك الله غزاله. انا راه تصورت بها البنات، غنلوح لكم دابا التصويرات ديالها، فنه غزاله. ها السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ ما تفوتنيش اليوم، اول مرة غادي ندير commande على الحصيرة محبوبه الجماهير. ها هي يا البنات، نري كتحمق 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 كتهبل كتسطي. ها هي البنات، هذه ال taille 21 ديال واحد السيدة من العائلة، وصاتني عليها وجبتها ليها. ها هي يا البنات. البنات بالنسبة للناس اللي كيسولوا على اللوين ديالها واش كتشبه للذهب، واش راها بحال الذهب، ها البنات راها فوتوكوبي ديال الذهب، راه ما كاينش الفرق بينها وبين الذهب بتاتا بتاتا بتاتا. شوفوا شوفوا شوفوا، سكوت ماما. شوفوا البنات على finition، شوفوا على finition البنات، شوفوا تبارك الله ما شاء الله على ال finition ديالها. ها انتم البنات الناس اللي كيسولوا على الطابع، ها الطابع يا لاله. ها انتم البنات، هذه هي الحصيرة اللي مهبله، اش غنقول لكم مهبله المغربيات كاملين. ها هي يا البنات، غزاله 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 غزاله، فنه، صحة مولاتها. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت نشارك معكم هاد السنيسله، عاد وصلتني اليوم. الصراحة زوينة غزاله بزاف، درت معها هاد العلاليقه. البنات، اليوم جيت نقول لكم واحد الشهادة في حق شركة اكابيجو بالنسبة les articles ديالها و les bijoux ديالها. هذه شهادة حقيقيه، هذه انا اللي تنقول لكم هذا الشيء، والله شاهد علي ورقيب بان هاد السلسلة احنا كنا في مولاي يعقوب هاد يومين وعامت بها بنتي وخوينا عليها الماء وما وقع لها حتى حاجه. هانتي باقا هي كيف ما هي، ما تغيرت الجودة ديالها ما والو، باش تعرفوا بان les bijoux ديالنا راه حقيقة راه شي حاجة روعه و top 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 top. باش تمشي لمولاي يعقوب والماء فيه الكبريت وتغسليه وما توقع les articles والو، يعني راه شي حاجة top top في ال top. ها نتوما، ها شهادة حقيقيه، شهادة من عندي انا يا اختي. ها انت، ها القفيل ديالها باقي هو كما هوايا، باقا دابا التصوير واخا ما تعطيش حقها مزيان في التصوير، باقا كما هيايا، ما وقعت لها حتى حاجه. سلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ البنات، على commande ديالي وصلات ديال الرادكو الرقيقة ديال اليد، ال gourmette ديال اليد. البنات هي هذه، جوج خديت منها، ها هي هذه خليتها لكم هكا مسرحه، وهذه هكايا سديتها باش تشوفوا كيفاش كتكون. هذه ال taille صغيرة البنات، taille 18، وكاينه ال taille كبر منها على حسب البنات اللي ايديهم غلاضين. صراحة زوينة يا البنات، داك الذهب الاحمر نيت تستاهل والله العظيم. ايوا شكرا اكابيجو، وبصحتك اختي هند، بالصحة والراحة الرادكو ديالك.